واعلموا يا عباد الله أن الاستغفار من أعظم أسباب تنزل الرحمات وتضاعف الخيرات وحصول البركات. قال الله سبحانه وتعالى حكاية عن نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. استغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا. إن الله لا يحب